شنو عندك سيروم مال بشره؟ سيرومات مال بشره عندنا ال Ordinary بكل اشكاله، عندنا ال La Roche بكل الوانه، عندنا ال Bio Balance، عندنا سيروم يشتغل للمسام، عندنا سيروم يشتغل للتجاعيد، عندنا سيروم يشتغل كولاجين امتلاء من Bio Balance، عندنا سيرومات Bio Balance اشكال هواية. ال Ordinary بي مال تحت العين، وبي الالفا المنقي، وبي ال hyaluronic acid، وبي الريتينول، وبي بعد شنو المقشر، وبي مال الحبوب واثار الحبوب، وبي التفتيح، فبي هواية اختيارات. عندنا سيروم عرق السوس يشتغل تبييض للجسم او ازالة تصبغات. عندنا سيروم Fair Lady المبيض، عندنا سيروم Fair Lady مبيض مناطق حساسة. وهاي جوا سيرومات مال الشعر. النيلي، لوريال، اليغانز، كريستال، كركار، ريمي، جالكسي، اشكال سيرومات موجودة. اكو بهنا اشياء زينة واكو اشياء متوسطه.